ان المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات متصدقين والمتصدقات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرون الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرأة عورة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرأة إذا صلت صلى وطاعت بعلها فليدخل من اي ابواب الجنه شاءت وقال الله تعالى في شان صاحب القران في كلامه المجيد والفرقان الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قلت إِبْرَاهِيمَ لابراهيم قل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مَجِيدٌ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لمن قدر خيرا وخبالا والشكر لمن صور حسنا وجمالا ورد صمد عن صفة الخلق بريون ورد صمد عن صفة الخلق بريون رب الأجل عن شِفَةِ الخلق كَمَا لا جد ولا ند ولا حد لمولا لا جد ولا ند ولا حد لمولا الآن كما كان ولم يبق زوالا

মাইকের আওয়াজ প্রমণকিত সকল তাহিদি ভাই ও বোনেরা মহান রবের দরবারে শুকরিয়া আদায় করি যে রব আমাদেরকে মহব্বত করে ভালোবেসে দুনিয়াবি সকল প্রকার জামিরা থেকে ফারিক করে আজকের এই দিনের মাঝমারি দিনের মজলিসে জান্নাতের বাগানে আসার বসার মতো সুযোগ করে দিয়েছেন তাও দান করেছেন شي رابي رقرب عليك كلمه شكر عليك ورشي الحمد <سؤال> لله